تسولف بسناينه. مع احتراماتي لخوالي مياه وغير مياه، احنا ناس الفهم حنا. والنعم والنعم. نسولف بسناينه، ما نسولف بسناينه. اهلنا خلوا سناينه. قال انتم الفراغه. اولا احنا اهلنا حطوا لنا سنينه واحنا نمشي على هاي السنين. هاي السنين ايش ما طول الوقت طول الامر احنا وراها نركض. طالب على الخام. السلاح هذا احنا كنا طالبين مسدس فيه. انا اريد المسدس. موجود يمي. يمي المسدس. جيب المسدس هنا. يمي. اهلا اهلا. انا اريد المسدس هنا حضيرتك. جايبين صوتي. احنا نريدك ترضى. لا انا راضي ان شاء الله. هو غير هذا مضيف ستر لو مو مضيف ستر. وهذا المضيف الستر انتم اللي اصطنعتوه، انتم اللي سويتوه، مو احنا. بس بطلقات شيء يعني. ايه. حجي ابو حسين كلوك الرمى مو لا لا لا. حجي هذا صوت، هذا شيله شيله من هذا صوت. شيله. والله هم الرامين بهذا الحجي قدامي. علفته يلا اخذته منه. اسمعني خالد بعد خالد. حتى الطلقات قلت له تعوق. اسمعني بعد خالد قبل. خليني اسولف عليكم انت جاي محول عندي. الله عليك. محول عندي انا اليوم مدلل. بس احنا مدللين عليك. اسمعني بعد خالد. احنا مدللين عليك. لك التقدير، لك الجلاله، لك الاحترام. بس انت ما تضحك علي بصوتي. لا حشاك لا. والله والله اليوم هذا يتحاسب عليه ابو العطوه. والله العظيم والله العظيم. ابو حسين ابو حسين ابو حسين. هذا يضحك على ابو محمد. ابو حسين لا يلحق قبل مسلح قبل. بس اسمع بس اسمع بس خلنا انا اسولف. انت قاعد ابو امير استريح، ابو امير استريح، استريح ابو امير. شيل هذا بعد خالد بعد خالد. استريح خلي الشيخ يسولف. هذا المسدس شيله بعد خالد. خالد شيله بعد خالد. شيل هذا المسدس. خليه يسولف. ولا واحد يسولف. ايه عمي يا بخدمتك. فوت فستان عم فستان. اولا شلون لا تحكي؟ المياحه ما مسلح قبل محمدان ويعرف السلاح واحنا غشمه. لا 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 تسمعني اسمعني. اكيد ابو حسين. اثنين لا المياح ولا غير المياح ضحك عليه. يجيب لي صوتي ويذب لي صوتي، لا الا هسه اجيب المسدس الرمل. لا ما مرمي بالمسدس. ابو رزاق لا ما المسدس ما مرمي به. ما مرمي به؟ اي ما مرمي. انا ما مرمي به. لا لا اسمع لك هذا هذا انت لا بالنسبة لنا احنا اللي نسولف حجينا. انت هاي ناس المسؤولية وهذا كبيرك موجود على بكره. انت رحمه لابوك احنا قاعدين نريد نرضى رحمه لابوك. ابو سجاد ابو سجاد انت خالي خالي بعد خالي اللي يترجى خلي حكينا كون اللي جاوي تسمعنا وتفهمنا. ابو سجاد انا اريد مسدس هسه يجيني هنا ينحط. انا هو المسدس صوتي. انا خدمك هو المسدس شنو ينعس عليكم؟ شنو؟ فد انا اتقصيت على هذا المسدس لكوني انا كنت شايل العطوه. انا من رحت لهم قلت لهم هذا المسدس ثق واعتقد. انا ادري بيه. تاكدت من عده. ابو سجاد ابو سجاد ابو سجاد ابو سجاد انا اتحمل هاي المسؤولية. انا مرخصة عمامي مرخصة عمي والحج وعمامي. انا راح امشي الحج لكن خاف انه قبل ني نرد اتفاق. بعد ما عندي انا هاي نرد. بالعافية. بعد ما يرد لو الله سبحانه وتعالى ينزل رسالة جديدة غير محمد هم ما يرد. انا جاي وياك بالساهل. تضحك علي؟ بالله بالله ابو حسين بالله بالله وداعة امير المؤمنين قلنا لهم قالوا هذا. اقعد بعد خالك هذا الحجي مو هذا الحجي. قلنا لهم قالوا هاي حتى طلقاته قلت ابو سجاد ابو سيدنا مولاي مساك الله بالخير. احنا من اول وقت الصلاة واحنا ما نريد نطول عليك. لا لا والله كل ما تكون تختصر احسن. بس قبل لا تحكي صلى على محمد وآل محمد. خلي محمد قدامنا ترى احنا باوع شوف باوع احنا اذا نبقى هالشكل وانت تعاند والجماعة يعاندون الشغلة مو حلوة. باوع باوع انت جاي ترضيني ولا ما جاي ارضيك انا يعني جاي شو اسوي؟ لا لا ما اذا صوتي لا احنا يجوز هو الرمى ماكو احنا هسه احنا ناس منقولين يجوز هو الرمى حتى بعد خالك الغرب هذا الحكي احنا ما يفيدنا. خالد بعد خالد احنا سيدنا جزاك الله خير. احنا ابو محمد او اشبه لك ابو محمد مثل الفختاي. هو احنا تسمع، السادة لا، لا، تسمع. احنا السادة البطاط، ساده لا ابو محمد سادة هم مولاي هم ساده ابو مولاي. محمد. خواننا خواننا. سواء أنتم خوانك. البطاط، لا لا تسمعني مولاي، سواء البطاط او اي سيد، احنا ناخذ ايد الطفل قبل الشيء. هذه كانت تعلمني واحنا بيكم خدام واعرفكم السنة. واهلي لكن احنا مولاي احنا مثل أعرفكم الفختي وأدري مولاي. بكم وأعرفكم. هاي ولا ايدي الفختية. ترجف ما ريشه ناعم حلو بس لحمه زفر، لحمه زفر وداخل ما يمكن. بارك الله فيك، بارك الله فيك، ان شاء الله ان شاء الله طيبين انتم ان شاء الله. امير المؤمنين ناعم ريشي عدل عدل، لكن من ريشات اللي وتدور وياي مولاي، احنا كانت نية انه غير نية، حكينا غير حكي، حبانا انه يجي الحكي بدينا ويصير الحكي اللي ببالنا واللي ببالكم يصير.